تعبنا، بس جهزنا كل شيء الباكر، ان شاء الله يكون perfect. مهما يكون الضغط، احنا المفروض مسيطرين. الله يسهل لنا. بس هاي عندي موظف كان ويانا من زمان، فالبارحه اجى علي، شايف ال story هو، نسيت شنو، بس قال لي: "sir". قلت له: "ها". قال لي: "tomorrow 50% discount". قلت له: "اي". باوع علي، سوى لي، دار راسه وراح. شكله خطيه متأزم من غير event. هاي بداية كل event، العين الليزر، العين الليزرية. ضرب عندنا شورت، طفت الكهرباء في المطبخ. شنو الجوزة ذيك؟ فيها شيء؟ هاي الجوزه وهاي الجوزه وهاي. اه okay، يعني كلهم مشاكل. Section كامل، section 1. حلو، جيد، اشكرك مستر عبد الملك. سلام. يلا، اجى فريق الدعم. هذه راح تحل المشكلة، شو يكون بيها الشورت. هذه التجهيزات الأخيرة. هذا الدجاج يتبلوه ويسووا له vacuum ويحطوا عليه sealer. ها، شفت الكهرباء دمرتنا. يلا اسحب. هذه اخر وجبات الدولمة اللي يسووها. هاي الحشوة الأخيرة، هذا البصل. Continue. جبس الكرادة جاهز، سلطة السوداء جاهزة. هناك عندنا صار vacuum. نقدر نفتحها. Open this one. ايوه، بعد جبس الكرادة لازم يصلحوها ولا لازم ما بيها شيء. هذا جبس البرجر جيد، بس الاعلام ما دبرناها الاعلام. لا، موجود، هسه جاي بالطريق. ايه، بس الاعلام، سبحان الله، سبحان الله. صدق اقول له ما دبرت الاعلام، دخل هذا الرجال قال لي: هذا جبت لك اياه. المهم، ما دبرت، صلحت الكهرباء. يعني خلينا نشوف. الناس بدوا يجون من هسه، واحنا بعد بدنا نشتغل، بعد باقي نص ساعة ونفتح. شكلنا راح نتاخر شوي على التفتيح، بس اللي يجي عادي، خليه يقعد بما احنا شوي نشتغل. يابا، شلونكم؟ على عيني، تفضل، صباح النور. لا، ما بي take away، بس dining. Take away مش شغال اليوم كله. والله صعبة، اي والله، راح تكون فقط في ال dining. حبيبي، شكرا. يلا حياك، اهلا وسهلا، شكرا. ماكو take away، بس dine in، لان عم نسوي take away، على ما نطلع، على ما اعرف شنو، متاخرين على ناس هنا، متاخرين على ناس واقفين برا، تصير مشاكل وحكي وهذا، فقط بالصاله. هذا اللقاء الاخير ما بين الموظفين والمدير مصطفى سداره. 1 2 3، يلا. يلا بسرعه. ما ادري اذا تشوفون، بس انكسر البوري، طق المي، وما عندنا لا مي ولا كهرباء مال غسل مال الاطباق. حتى حل مشكله، جبت الاضاءة مال التصوير وشغلناها، راح نحطها هنا حتى يشتغلوا. الحمد لله، طلبات تطلع maximum 13 دقيقه، 15 دقيقة اكثر شيء. كلها شغاله. بقى مثلا هسه جتي 5 دقائق، هاي دقيقه، فحلو، ال pace سريع. اهم شيء ماكو احمر هنا. جو العافيه؟ والله احنا نفتح بالضبط الساعة 12. اكو هنا موظف لكم فره بيه، احنا بعد نص ساعة تقريبا. العرباين كلها هنا طلعوها. يوم يوم. سبحان الله، كل ما نسوي event نسوي عندنا مشكله. اليوم صار.